هذا منين هذا؟ هذا مرة جابها جارك. جارك جارك. ثبت بابا. جارك. نعم. قرار القاضي طلع. طلع قاضي؟ يبدا يجي. قرار القاضي صدر. صدر، عبالي يقول طلع راح يعني. اطلاق سراح جميع الموقوفين بكفاله ضامنه. اي يقول اطلاق سراح يا فريق الباشي. للصبح شنو دايجين؟ شنو؟ بس مركز شرطه هذا سجن مو ملهى. استوعبوا شوية، خشوا. عيب اتركوا. ايش عيب؟ يرقص هو هذا يرقص. انت لا زلوفك كنت مو عيب عليك. جايب لك جزمات وجاي استحي. ها شو غطيتهم؟ مو بعبه صخر يمعمع. استحوا. عافية ابن عافية. ارد واقف عيب. شنو الرقص هذا قدامه؟ يا فريخ الباش. شنو هاي؟ وين؟ ها؟ وين انتوا؟ تعال هنا، تعال هنا. وين انتوا قاعدين؟ بشارع؟ بملهى؟ انتوا قاعدين بسجن اصلاحي يعلمكم الاخلاق والمثل والسبل والارتقاء نحو القمه، قمة الجبل. هيا عنك. اجري عنك. اجارة انت نبات تمسلت. ما نفسك يا ولد. انا فتير ما اتحمل، انا بسرعة اتحمل. انا ما اطلعكم منا الا واذا اخلاقكم كلش زينيه. انتم تحترمون امهاتكم، اولياء اموركم، اخوانكم، اصدقائكم، خواتكم. زين؟ انا ما شو طير؟ وين؟ عمو شوف ذاك الساجن؟ شوفه. بسيطة، أنا أعلمكم. حيوانيين. تدرون المثل يقول الحرمة بشارب الخير. صح، الله يكرمك. جوان موضوع ماكو؟ الله كريم. شكرا لي، احترمك. اشكرك عمي. يعني انت النموذج الحي والمنطقي في المفقس. دواجن عندنا يا عمي. اجارة. نعم. انت صرت مهزلة. خليني افيدكم اخوان قبل ما اموت. خليني افيدكم، استفيدوا من عندي، واذا استفدت شيء من عندي قولوا لي بعدين. زين؟ ليش تضحك؟ شو السالفة؟ شو تضحك؟ شو تضحك؟ يا فريق البث.